تعبت من تربية الفراخ البيضة في الصيف بسبب الحرارة العالية، الموت المفاجئ، الاحتباس الحراري اللي بيحصل عند الفراخ. قررت ان انت توقف تربية الابيض. تعمل ايه في الكام شهر اللي فاضلين في الصيف؟ انا خلاص اتعودت على التربية، مشروع باكل منه لقمة عيش. مكان عندي فاضي بحاول ان انا استغله. الكتكوت البلدي هو افضل حاجة ان احنا نقدر ان احنا نربيها في الوقت الحالي في الحرارة العالية، هيستحمل معانا حرارة الجو. نقدر ان احنا نبيعه في اعمار معينة، عمر 15 20 25 يوم. هنكسب منه برضو لقمة عيش، ظهرته صغيرة كده وخفيفة، وهيتحمل معايا الحرارة العالية. عاوزين نعرف طريقة التربية الصحيحة، الأدوية المهمة اللي أنا أحتاجها، التحصينات اللازمة اللي أنا هنزلها. طبعا في فرق ما بين اللي بيربي 20 30 للبيت وبين اللي بيربي كمية كبيرة عايز ان هو ياكل منه لقمة عيش. في تحصينات مهمة لازم ان احنا ننزلها، ممكن ما ننزلهاش في الأعداد الصغيرة، انما ضروري جدا ان احنا ننزلها لو هنربي عدد كبير. تحب تربي الفراخ البلدي في البيت، بتربي فراخ بيضاء بغرض إنتاج البيض، أو بتربي فراخ تسمين بغرض الذبح. بس بتواجهكم مشاكل في تربية الفراخ البلدي، ان الفراخ ممكن بعد ما تكبر بتموت، او ان الفراخ بيحصل عندها حالات افتراس. بنلاقي ان الفراخ البلدي بتاكل بعضها من الأند المؤخرة، او مثلا انا مربي الفراخ دي للتسمين، فبلاقي الفراخ عندي خفيفة مفيش فيها لحم خالص، هشة، مع اني باكلها كويس. ولو بربي للبيض ممكن تحصل عندي مشاكل، زي مثلا ان الفراخ تتأخر عندي في البيض، الفراخ تبيض البيض من غير قشرة خارجية. ازاي اقدر اتفادى المشاكل دي كلها، وازاي اقدر اعالجها لو ظهرت عندي؟ لو لقيت تفاعل على الفيديو ده وفي ناس كتير مهتمية بموضوع تربية الفراخ البلدي، ان شاء الله هعمل سلسلة متكاملة عن كل مشكلة بتواجهنا في تربية البلدي وسببها وحلها، وازاي اتجنبها من البداية. نبدأ كده على بركة الله ونسمي الله، نصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دي دورة 100 كتكوت بلدي هنستقبلها مع بعض، وهنتكلم عن الأدوية المهمة اللي احنا هنحتاجها من الأسبوع الأول. بس ياريت بقى تحط لايك للفيديو وتشتركوا في القناة لو انتوا أول مرة تزوروا القناة عندي ومش مشتركين فيها. اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس. أول 24 ساعة من عمر الكتكوت البلدي أنزل فيهم ايه؟ 4 سقوات. هننزلهم، هنقسم ال24 ساعة على 4 سقوات، كل سقوة منهم هتبقى 6 ساعات. طب ايه هما ال4 سقوات دول؟ سقوة حلبة مغلية، سقوة ينسون، سقوة زبادي، سقوة محلول جفاف. هنبدأ الأول بال6 ساعات الأولى، هيبقوا محلول الجفاف البشري اللي احنا بنستقبل عليه الكتكوت الأبيض، هنستقبل برضو عليه الكتكوت البلدي. بعد سقوة المحلول الجفاف ال6 ساعات الأولى هننزل 6 ساعات زبادي طبيعي. هنجيب علبة الزبادي وهنضربها بقى في الخلاط على حسب الكمية اللي عندي. كعلبة الزبادي ممكن ان انا اضربها على 2 لتر مية، وهنزلها للكتاكيت لمدة 6 ساعات. الزبادي بكتيريا نافعة، هتنشط معايا البكتيريا النافعة في الأمعاء، عشان الكتكوت لو جاي عنده في بكتيريا ضارة في الموجودة في الأمعاء، فأنا كده بنشط البكتيريا النافعة على حساب البكتيريا الضارة. بعد كده هنزل 6 ساعات حلبة مغلية 8 سنتي على لتر المية. هغلي الحلبة وهغطي الإناء أثناء الغليان، وبعد كده لما تبرد هاخد منها 8 سنتي أحطهم على لتر المية، دول كمان لمدة 6 ساعات. ال6 ساعات الأخيرة هتبقى ينسون، برضو نفس الكلام، هغلي اليانسون زي ما غليت الحلبة، وهاخد منهم 8 سنتي واحطهم على لتر المية. ده كده أول 24 ساعة. نيجي بقى لليوم التاني، تجنبا بقى للمشاكل اللي ممكن تحصل معايا، زي الإسهالات هتخلي الكتكوت ينشف عندي ويبرم كده ويبقى شكله رفيع ومبقاش ليه أي لازمة. أو ممكن تحصل عند الفراخ عطسة بسبب الحرارة العالية وأنا جاي في الطريق، ولما هروح البيت الحرارة عندي هتنزل فجأة، فبالتالي كده أنا هعمل صدمة للكتكوت. فممكن تحصل عند الكتكوت كده عطسة، برد من المكان ومن تغيير الجو. عشان أتجنب المشاكل دي كلها فأنا هحضن على مضاد حيوي معوي وتنفسي. طيب أنا عندي عدد صغير، يعني مربية في البيت 20 30 40 كتكوت، مش عايزة مثلا أدوية بطارية، فأنا عايزة حاجة كده بشري تكون موجودة عندي في البيت من أدوية الأطفال أنزلها، بحيث إن أنا ما أكلفش نفسي أجيب أدوية بطارية. طيب هنجيب إيه؟ هنجيب الفلاجيل البشري مطهر المعوي، الدواء بتاع الأطفال، وهننزل منه 3 سنتي على لتر المية، دول 8 ساعات. هنجيب حاجة تاني اسمها برضو علاج بشري، كبسولة اسمها دوكسيميسين، دي بقى برضو مضاد حيوي، هيمشي معايا للإسهالات وهيمشي معايا للبرد. هنزل منها كبسولة واحدة على لتر المية برضو لمدة 8 ساعات. باقي اليوم هينزل فيتامين أ د.
الفيتامين ألف د مهوش غالي، ازازة كده صغيرة سعرها 10 أو 15 جنيه على حسب السعر الموجود عندكم في المكان، هتكفينا الدورة كلها. هننزل منها سنتي على لتر مية 8 ساعات. طيب لو انا بقى بربي عدد كبير، انا بتاجر باكل لقمة عيش، فانا جايب عدد كبير، فعدد كبير بقى هيختلف. لازم أدوية بيطرية ومعاها تحصينات هتنزل، وهنتكلم عن التحصينات في ميعادها. فهنحضن على مضاد حيوي معوي وتنفسي بس بيطري. طب ايه افضل المضادات الحيوية في الاستقبال؟ التيلوزين مع الكوليستين. هنحط نصف جرام من التيلوزين ونصف جرام من الكوليستين مع بعض في سقوة واحدة 8 ساعات بالليل. بالنهار هنزل سقوتين، سقوة أملاح معدنية وسقوة فيتامين ألف د. الكلام ده كده لمدة 3 أيام. بعد ال3 أيام هستبعد بقى المضاد الحيوي المعوي والتنفسي اللي أنا قلت عليه، سواء إذا كان البيطري أو البشري. وهكمل لآخر الأسبوع بالتبادل بقى مع بعض، الأملاح المعدنية مع فيتامين ألف د مع فيتامين ه سيلينيوم، وده رافع مناعة وكويس للوزن. هبدل بقى التلاتة دول كده لحد آخر الأسبوع، لحد اليوم السابع. اليوم السابع ده يبقى ليه تحصينة هننزلها فيه، وهنتكلم وقتها في اليوم السابع. ونخلي بالنا ان الادويه دي كلها ادويه مهمه، يعني مفيش حد يقول لي بلاش من الدواء ده او ده مش موجود عندي فانا هستبعده. كل حاجه من الحاجات دي ليها فايده ضروريه، ما ينفعش ان انا استبعدها. انا لو قعدت اتكلم على كل حاجه بالتفصيل ايه فايدتها هطول مده الفيديو. نيجي بقى عند الاكل. طبعا العلف معروف 23%. الكتاكيت البلدي هتاكل العلف 23% لمده شهر. من اول يوم هننزل على العلف او من تاني يوم هننزل معاهم سمسم وحبه البركه. يفضل ان انا اول 24 ساعة اليوم الاول من عمر الكتكوت ان انا اكل الكتكوت على كراتين. اجيب كرتونة واقطعها وارش عليها العلف عشان الكتكوت يعرف ياكل كويس. وبعد كده باقي الاسبوع هحط طبق تحضير. بلاش ما ننزلش العلفات من الاول لان الكتكوت مش هيعرف ياكل فيها. نيجي بقى عند الحرارة. الكتكوت البلدي بيحتاج حرارة أعلى من الكتكوت الأبيض، يعني أنا لو بستقبل الكتكوت الأبيض على 33 درجة، الكتكوت البلدي أستقبله على 35 36 ما يضرش. طبعا بالنهار الحرارة بتبقى عالية، يعني أنا كده مش هحتاج إن أنا أركب لمبة ولا حاجة في الحرارة. ممكن أحتاجها بالليل، لو الحرارة بتنزل عندي بالليل قوي فأنا هحتاج مثلا إن أنا أحط لمبة بالليل الكام ساعة اللي بتنزل فيها الحرارة بالليل. وبالنهار اول ما الشمس بتطلع بشيل اللمبة الصفراء زي ما انتم شايفين كده، انا في النهار اهو مشغلة عليهم لمبة بيضة. او ممكن اجي مثلا بالليل اغطيهم، يعني احطهم في مكان كده، زي مثلا انا حطاهم في البطارية. انا حطيت اللمبة الصفراء اول يوم، بس بالليل لما لقيت الحرارة نزلت وهم بردانين، وتاني يوم جبت غطا غطيت به البطارية من كل النواحي، ومركبتش لمبة صفراء ولا حاجة، اللمبة البيضة هي. ممكن بقى حكاية الغطا دي استمر عليها لمدة اسبوع، بس الاسبوع الاول، وبعد كده الكتكوت هيربي معايا ريش، فمش هحتاج ان انا اغطيهم بالليل ولا حاجة. بس ده طبعا بالنسبة للوقت الحالي اللي احنا فيه، احنا في شهر 7 وشهر 8 الحرارة فيهم بتبقى عالية. انما لو انا منزلة الدورة في وقت متأخر عن كده، يعني مثلا منزلاها في شهر 9 في شهر 10 في شهر 11، طبعا الجو هيختلف. دي كل حاجة عن الأسبوع الأول من عمر الكتكوت البلدي. إن شاء الله نكمل الدورة مع بعض كده لحد الآخر، بس ياريت بقى ألاقي تشجيع منكم على الفيديوهات. ياريت نحط لايك، اللي يسمع الفيديو يحط لايك عشان الفيديو يترفع، واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس، واكتبوا أي تعليق. لو عندكم أي استفسار بخصوص الفراخ البلدي أو الفراخ البيضاء أو البط اتفضلوا اكتبوه في التعليقات، أنا هرد على كل الأسئلة، وأشوفكم على خير في الفيديو الجاي.